في كتير اشخاص تواصلوا معنا بدهم يعملوا business online بلبنان. طيب، هذا ال business ال online هو عبارة عن business عم يجيب لك دخل، عم تحقق ربح، بالتالي بدك تدفع فيه ضريبة للدولة. كرمال تقوم بهذا العمل لازم يكون عندك مؤسسة، لازم تفتح مؤسسة. okay، انتبهوا لهالنقطة. اساسا انت بس بدك تفتح ال business ال online لإلك، بدك توصل على بوابة الدفع معينة بلبنان، يمكن بعتقد في أريبا هي المستلمة كل البلد. المهم هن بيطلبوا منك رقم المؤسسة، رقم السجل التجاري، وهيدي التفاصيل. لازم يعني من الاخر لازم يكون عندك مؤسسة. في كتير ناس تواصلوا معنا بالخصوص، لذلك كل واحد بده ناوي بده يفتح business online ويصير يقبض مصاري، يعني يدفعوا له اونلاين عبر ال website او شيء او Shopify او شو ما كان، لازم يكون عنده مؤسسة بلبنان. فأي حدا بده في يمكن يتواصل معنا على الأرقام موجودة هون، نفتح له سجل تجاري وعمل له مؤسسة ورقم مالي، وكمان بنساعده بتفاصيل تانية. وأهلا وسهلا بالجميع.